ازيكم؟ النهارده بإذن الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهي الكحة. مهمة جدا، لازم الكل يعرفها ان الكحة بتبقى عبارة عن عرض مش مرض. يعني لازم الكحة تكون جاية عرض لسبب لحاجة حصل. الكحة هي ميكانيزم دفاعي الجسم بيعمله علشان خاطر يعمل تنظيف للجهاز التنفسي. بمعنى أصح ممكن نوصفه ان هو المكنسة. طب الأسباب كتيرة، منها انه الشخص أصلا يكون مدخن. كمان ممكن يكون بسبب فارنجايتس، يعني التهاب في البلعوم. كمان ممكن لو حد عنده جيوب أنفية وحساسية في الأنف، كل ده الهستامين بيبدأ يعمل كحة. كمان لو حد عنده برد أو انفلونزا، طبعا يعني أشهر حاجة حد يبقى عنده برد وانفلونزا ويجي يقولك كمان عندي كحة. طيب في حالتين مهمين جدا، لو حد بياخد أدوية ايز انهبتور، أدوية الضغط، أو حد عنده مشاكل في القلب أو عنده إديمة، أو حد عنده جاسترايتس ارتجاع في المريء. حالة آخر 3 حالات دولت أكيد العلاج مش هتبقى أدوية كحة، وهتبقى أدوية تانية خالص هنتكلم عنها بعدين. العلاج عندي أول حاجة هبدأ بالنون فارماكولوجيكال. ممكن أدي عسل، العسل ده هديه للأكبر من سنة، بتبقى نص معلقة، لحد ما نكبر نزود نص معلقة زيادة الصبح. تاني حاجة ممكن نعمل ستيم انهاليشن، الفابر، نبدأ نشم البخار، وده لأكبر من سنتين. كمان بقى ممكن نشرب سوائل دافية كتير، وده نبدأ بيه من أول 6 شهور. نون فارماكولوجيكال هيمشي مع الكحة ببلغم والكحة الجافة، مفيش مشكلة. أنا النهاردة هتكلم عن أدوية الكحة الجافة. عندي زي السيلوجين الموجود منه نقط، ودي بتبقى نقطة واحدة لكل كيلو كل 8 ساعات، ودي بتبقى للرضع. كمان عندي اللبوس من نص البوصة للبوصة في اليوم، دي من أول سنتين. والأقراص أكبر من 12 سنة، قرص واحد مرتين في اليوم. كان عندي النوتوسيل اللي ببدأ أديه من أول سنتين، بتبقى عبارة عن نص معلقة مرتين في اليوم، إلى معلقة من مرتين ل3 مرات كل ما العمر يزيد وحسب وزن الطفل. كمان عندي السينكود والكافكا، طبعا في من سينكود نقط، ودي بتبقى برضو نقطة واحدة لكل كيلو كل 8 ساعات. والشراب بيبقى من معلقة صغيرة لمعلقة كبيرة، من مرتين ل3 مرات حسب سن الطفل. عندي البيكتي برو اللي ممكن أبدأ أديه من أول سنة، نص معلقة مرتين، إلى معلقة مرتين ل3 مرات كل ما السن يزيد ووزن الطفل يزيد معاه. كان عندي التوسيكان، توسيفان، كودولار، والبنتافلو، والكوديفين ان، كل دولت ببدأ أديهم فوق عمر ال6 سنوات، بتبقى من معلقة صغيرة مرتين ل3 مرات حسب السن والوزن اللي عندي. عندي أدوية ينفع أطلعها في الحالتين من الكحة، زي أدوية الأعشاب الجوافة والإيفيبرونت والبروسبان والبنتاماكس والبلسم. كل دولت ممكن أطلعهم من سن 3 سنين، وده أفضل حاجة، بتبقى معلقة مرتين في اليوم. وطبعا كل ما العمر يزيد يبدأ الجرعة معايا تبدأ تزيد على حسب العمر والوزن عندي. كمان عندي لبوس زي الريكتوبلكسيل والكاف سيد، ده أفضل حاجة نديها للرضع وللأطفال. كمان في منهم للرضع وللأطفال، بتبقى عبارة عن لبوسة واحدة بس في اليوم، للبوسة مرتين، وده برضو على حسب عمر الطفل ووزنه. كمان عندي شراب الكاف ريست، ده ببدأ أديه من أول سنتين، بتبقى معلقة صغيرة مرتين. عندي كمان مادة الأوكسلادين، ده طبعا هايلي بوتنت، قوي جدا جدا، وينفع لنوعين من الكحة، وده ببدأ أديه من أول عمر سنتين، معلقة واحدة مرتين في اليوم. كمان عندي الأبلكس، ده برضو زي الكودلر والتوسكان والبنتافلو، كل دول لازم لعمر أكبر من 6 سنين، وبتبقى معلقة صغيرة مرتين ل3 مرات يوميا. طبعا لازم نبقى عارفين ان الجرعة اللي بقولها دي محددة لسن معين، بمعنى ان انا كل ما هزيد في الوزن والعمر اكيد الجرعة عندي هتبدأ تزيد من نص معلقة لمعلقة، من مرتين ل3 مرات، وهكذا. في ناس بتحب تحسب الجرعة بالملي، وده طبعا أدق وأهم جدا، وده هتكلم عنه في فيديو تاني. وكده نكون خلصنا حلقة النهاردة، أتمنى تكونوا استفدتوا، واستنوا الجزء التاني من الموضوع بتاعنا، وما تنسوش السبسكرايب.